السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخرنا كتير وغبنا كتير وعلينا لسه قيود تاني من اليوتيوب. لا زالت مستمرة القيود علينا. المهم إني رغم إن الاتنين غزاة إلا إن المشهد كوميدي بامتياز يعني يا جماعة استهدوا بالله، ده انتوا قاتلين سارقين حارقين ناهبين مع بعض، مطبعين خاينين وسخين مع بعض. يا جماعة مش كده. يقول له 24 ساعة. طب اديني مهلة 72 اسبوع، يعني اقصر مهلة في التاريخ واقصر استجابة في التاريخ. قال له 24 ساعة في بضع ساعات. يلا يلا، ما احنا مش قد بعض. احنا نسرق ننهب نقتل نحرق مع بعض، انما نضرب بعض نقع في بعض شمت فينا الناس. ما ينفعش كده. اللي حاصل دلوقتي مشهد كوميدي، كوميديا سوداء. تعالوا نشوف الاول بيان اللي ما يتسمى سلمان. ها في جلسه ترأسها الملك سلمان. السعوديه تطالب الامارات بسحب قواتها من اليمن خلال 24 ساعه. قال لك في اقل من 8 ساعات كان كل شيء انكشف وبان. كله تمام يا فندم في اقل من 8 ساعات. طبعا المعيره بقى، العيال بقى ما سكتوش. فطلعت الامارات قالت على انا سايبها لك بمزاجي، انا سايب لك المزه بمزاجي. احنا انسحبنا بمزاجنا على فكره، يعني ما حدش اجبرنا على حاجه. ده بيان الامارات. طلع يقول لك ايه؟ الامارات تعلن انهاء مهام فرق مكافحه الارهاب في اليمن بمحض ارادتها. احنا جامدين قوي. هو هتفكر ان انت هددتني ولا بتاع؟ تخيل الارض مش ارضهم، والمقدرات مش بتاعتهم، اللي عمالين سطوا عليها وعمالين يتحكموا فيها وانت لا وانا وانت امشي وهو مش ارضهم اصلا. لا ارض ده ولا ده، لا ارض ده ولا ارض ده. وبيتخانقوا الاتنين وبيتصارعوا الاتنين على حاجة مش بتاعتهم، وبيتحكموا وبيتكلموا باسم الدولة اللي ما ادتهمش تفويض. هم شوية خونة. هم حتى اهل اليمن بيسموهم حكومة الفنادق. شوية خونة راحوا تحالفوا معاهم وحطوا ايديهم. ده عادي جدا. طب ما هم نفسهم خونة مع اللي بالي بالك. طب ما هم نفسهم بيقولوا على شهدائنا قتلة، وعلى قتلاهم شهداء. يعني نشوف الحق باطل والباطل حق، يلبسوا الحق باطل والباطل حق. انا طبعا خدت جنب شويه كده، لان طبعا حصل قيود صارمه من اليوتيوب عليا، على قناتي المليونيه وعلى قناتي دي، وتحذيرات وانذارات وحركات وحاجات. فطبعا انا بعدت عن المشهد وبعدت عن متابعه الاحداث. انما هنرجع ان شاء الله نتابع عن كسب ونرجع ننشر تاني. تمام. انا بس في عجاله سريعه لسه كمان ما يعني ايه، ما شفناش ما رتبتش حتى كمان المكان اللي انا هبدا اصور فيه. تمام. بس في عجاله ما يعني شوف اللصوص لما بيقعوا مع بعض بيبقى المشهد عامل ازاي. وبرضه في النهايه ها هيتحقق اللهم اضرب الظالمين بالظالمين. يعني برضه هم اللي هيقضوا على نفسهم. وبعدين ده مش تكهن ولا حاجه، ده وعد ربنا سبحانه وتعالى، وان وعد الله حق وان وعد الله صدق. ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسره ثم يغلبون. ده لو ما حصلش ده يبقى احنا على باطل، يبقى الاسلام مش حق، معاذ الله يعني. ها اذا في ايه نبوءه في كتاب الله او في سنه رسوله لم تتحقق يبقى احنا بنتبع دين باطل. ولكن كلنا نعلم ان الله حق وان الاسلام حق، وان كل جمله جت في القران الكريم او في السنه حق، ولازم نشوفها رؤيه عين. لازم نشوفها رؤيه عين. هينفقوا اموالهم
هيجيشوا الجيوش، هيحاربوا الإسلام، هيعملوا، هيسووا، ثم يغلبون، ثم تكون عليهم حسرة، ثم يغلبون. وعد الله حق ووعد الله صدق، وتلك الأيام نداولها بين الناس، وتلك الأيام نداولها بين الناس وما يعقلها إلا يعني سبحان الله العالمون اللي ربنا أعطى، يعني أنزل العلم عليهم والسكينة في قلوبهم. فبس أنا بس في عجالة كده يعني إيه المشهد كان كوميدي خلاص. فكنت عايز بس يعني إيه أطلع أقول يعني تأملوا وشوفوا حكمة ربنا، تأملوا وشوفوا حكمة ربنا. ودي البداية، دي البداية، النكش ده دي بداية. النهاية هتكون بتدميرهم، النهاية هتكون بإعلاء لا إله إلا الله رغم أنف الجميع، شاء من شاء وأبى من أبى، بعز عزيز أو بذل ذليل. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم خلائف ونجعلهم الوارثون. ونري فرعون القصة ما كانتش اسقاط على فرعون بعينه قد ما اسقاط على كل فرعون، كل من تسول له نفسه انه يتفرعن على خلق ربنا او في ملك ربنا قبل ما يتكوم ويبقى تراب. لازم ربنا ينتقم منه، لازم ربنا ينصر المظلوم ويشفي صدور قوم مؤمنين. فقاعدين سيب ونسيب، والحاجة لا بتاعت ده ولا بتاعت ده لص وغازي وده لص وغازي، الاتنين غزاة بيتصارعوا. يعني تخيل كده قاعد في بيتك دخلوا اللصوص، لص من الشمال ولص من الجنوب خلاص، واتفقوا قالوا ايه، اسمع خلاص احنا نقسم السرقة مع بعض، نقسم السرقة مع بعض وصاحب البيت خلاص هو تحت سيطرتنا يعني. لكن برضو هيطلع لهم جنود لا يعلمها إلا رب العالمين، لأن ربنا بيقول وما يعلم جنود ربك إلا هو. ربنا ما حصرش جنوده في فئة معينة أو في وصف معين، قال وما يعلم جنود ربك إلا هو. فما تقدرش تعرف ممكن الحكاية تيجي ازاي وممكن تيجي منين. فأنا بس بحاول بس أرتب المكان اللي هنبدأ نصور فيه، بحاول أرتب يعني شوية حاجات كده. وطبعا كان علينا قيود ولا زالت لسه برضو بقى لها أيام علشان تتشال من القناة دي والقناة التانية وشغلانات كده طبعا علشان أنتوا فاهمين الوضع عامل ازاي، ويوتيوب تحول بقى حاجة تانية خالص، وسياساته ما بقتش يعني الرأي والله الرأي الآخر كما كنا في السابق. لكن إن شاء الله والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلم.